السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي كامل بخير وعلى خير. انايا لاباس الحمد لله. bon اليوم جبت لكم مقتطفات من عرس شاوي دائرة بوحمامه ولاية خنشلة، والعراس اللي فيهم الدي جي امال l'ambiance تاعهم وحدهم. Bon البنات، هنايا هاد la robe اللي لبستها la couleur تاعها كيما راكم تشوفوا في الغوج، والطرزه تاعها في ال doré، و même l'accessoire راني مدايرته في الغوج. يعني في العرس هذا ما فتش ال rouge وال doré، كلش rouge doré، ما خرجتش كامل من هاد les couleurs غير هذو. كما راكم تشوفوا هذا هما. هذه السلسلة اللي لبستها، شوفوا ال motif تاعها. كانوا معها هاد les boucles و la bague تاعهم كامل نفس ال motif. La bague هذه ماهيش معاهم. هذا تاع فضة يا البنات. هذا السلسلة و les boucles والخاتم اللي راح نعتها لكم تاع فضة، والباقي كل تيتانيوم. هذه هي الخاتم اللي مع السلسلة هذيك و les boucles، وهذا الخاتم ثاني تاع تيتانيوم كما قلت لكم. قلت نلبسها ومن بعد هذه ما لبستهاش خلاص. L'essentiel هنايا حابة نعتلكم les manches تاع la robe كيفاه جايين. شوفوا الطرزه تاعهم تهبل. ونعتها لكم ثاني من التحت ومن اللورا ثاني البنات راهي مطروزه. هنا حابة نعتها لكم من اللورا مفتوحة من اللورا كما راكم تشوفوا، وراهي ماهيش طويلة على بيها قلت لكم كي ما تكونش ملبوسه ونصورها لكم راهي ما تبانش مليح. L'essentiel هنايا هذا lisseur MAC بلاكيت به شعري، ننصحكم به هايل بزاف، غير تحطوه على الشعر يهبط ربي يبارك، ما يحتاجش تعاودوا له la deuxième fois. L'essentiel هذا ال vernis اللي راني مدايرات، وهنا غير كيما درتو ما نعرف كيف خرجتو les ongles ما حبيتش خلاه نديرهم. نخليكم تزهاو شوي ونرجعوا. نرجعوا هنايا هذا القهوة اللي داروها ربي يبارك، واحد القعدة تهبل مع البرود على الكيف. يعني ما كانتش في la salle اللي كنا قاعدين فيها، ما داروش في les tables هذوك بعد، يعني يهزوه هكا بالجمايع يديو يقهويو ويرجعوا. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. يعني كانوا اللي يديروها ثاني، mais كاينين اخرين يعني يقهويكم ثم على les tables هذوك ويعشيو على les tables هذوك. هذو لا كما راكم تشوفوا هذو هما les gâteaux اللي داروهم، مقرود غريبيه تاع الكاوكاو، بقلاوه تاع القطايف، بقلاوه normale، وال gâteau هذا sablé prestige. حتى الهضرة تلفت لي والله. L'essentiel هنا راني ندير في المونتاج مع الصباح، قلت نحط لكم la vidéo باه تستناوني في les vidéos جايين، راهو كاين جديد ان شاء الله. الشهره كالعادة ما تشربش القهوة لازم لاتاي. المهم هذه هي القهوة تاعهم كانت هايلة، ربي يبارك يعطيهم الصحة. على بالي حبيتو الزهو، هيا كملوا زهاو. نجيو هنا العشاء اللي داروه هذا هو، مانيش عارفه شكون الشاف بعد اللي طبخ، mais كانت الماكلة ربي يبارك يعطيه الصحة. نرجعوا البنات، راني درت لكم مقتطفات هكا مع الدي جي امل، اسمعوا l'ambiance نحيو على بالكم، تبعوا معايا. Yeah. سلمي عليه بسكوني، سلمي.